السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم معنا بالمقطع الثاني أو من البارت الثاني من فلوج رقم 5. وأنا صراحة متحمس كتير، وأكيد أنتم متحمسين لتشوفوا شكل الجنوط على السيارة هلا، فخليكم معنا. طبعا من وقت ما شريت السيارة، واحدة من الاشياء اللي كان فعلا إلي رغبة اني اعملها اني اغير الجنوط اللي عليها. وحابب كنت قاعد بدور على جنوط اللي هني بيكونوا الستايل زي البي بي اس، بيكون فيهن زي ديب ديش او شمبر زي ما بقولوا. بيطلع شكل حلو كتير على البي ام دبليو اي 46. لكني دورت كتير، ما كنت الاقي يعني السايزز اللي بدي اياها او الشكل اللي بدي اياه متوفر. فما غيرت، ولكن مع مرور البلاك فرايداي باخر شهر نوفمبر هذا، كانت شركة ايبكس عاملة خصم، فقررت انه جو اهيد واشتري لي طقم جنوط من ايبكس مقاس 18. فان شاء الله عقبال ما تخلص السيارة من الورشة من البحرين بيكون كمان الجنوط وصلوا، وراح نصور لكم الجنوط وراح نصور لكم كيف راح نركبهم، وراح نحطهم على السيارة ونقارنهم بين الجديد والقديم، ونشوف شو رأيكم، هل كان الخيار موفق ولا لا. شغلة تاني صارت، مش عارف هي سوء حظ ولا حسن حظ، ما بعرف. في واحد او نوع من انواع الجنوط اللي كانت تيجي على سيارة البي ام دبليو الهارت او هارتج، او ما بعرف كيف بنطقوها بالضبط. راح احط لكم صورة هلا لها تشوفوها. كنت حاب كتير اني اشتريهم واحطهم على البي ام دبليو، لكن ما كانوا متاحين للبيع. صدفت انه الاسبوع اللي فات نزلوا للبيع هدول الجنوط مستعملين عند واحد من الاشخاص، وخلصنا الديل معه. فراح نجيب الجنوط هاي. صار عندنا هلا طقمين جنوط، حنركب واحد منن نشوفه كيف على السيارة، وبعدين نركب الثاني، وحنقرر بعدين اي واحد حنخلي واي واحد حنبيع. خبر كويس، هلا طبعا جبنا خلصنا الديل مع الرجال وجبنا الجنوط من البحرين. طلعت انا وابو محمد، اعطيكم هيك نظرة اولية على الجنوط. طبعا وهلا بانتظار انه نستلم الجنط اللي عملنا له اوردر الايبكس. زي ما قلنا راح نجرب الاثنين، وراح نقول لكم اي اللي بيطلع احلى على السياره، او اي اللي حنقرر نخليه على السياره للاستعمال. وصلوا الجنوط اخيرا، تمام. وعشان هيك بدنا نفتحهم هلا ونورجيكم اياهم. هدول اللي طلبناهم من ايبكس من امريكا مقاس 18. وبعدين زي ما قلنا لكم باول حلقه راح نقرر، حنجرب هدول على السياره ونشوف كيف طلعوا، وبعدين حنجرب التانيين على السيارة ونشوف كيف طلعوا، وحنقرر شو اللي حيكون او شو اللي حنخليه على السيارة على طول. خلينا نفتح ابو محمد، يلا. الحبايب، شو رأيكم؟ النظرة الأولى كيف على السيارة حيطلع؟ يعني أتوقع على الأصفر حيطلع اللون غير شكل. هذا يفترض انه الجنط الامامي، راح نتأكد نشوف من وراء. اوكي مزبوط، هذا 18 في 9. هذا الجنط الامامي. شو رايك ابو محمد؟
طلبنا طبعا مع الجنوط طعمين سبيسرز، اثنين لقدام واثنين لورا، واحد بسماكة 3 ملي والثاني بسماكة 5 ملي. طبعا بعد ما نركب الكفرات على الجنوط راح نشوف اذا بحتاج انه نركب السبيسرز، اذا كان في حكة من الداخل او من الخارج راح نركبهم. بس ان شاء الله يعني حسب الاوردر اللي طالبينه والاوفست المفروض انه الوضع يكون مناسب، بس كله بيعتمد على نوع التاير وعرضه اللي حنركبه. اللي متابعنا من اول الحلقه بيعرف انه اشتريت طقمين جنوط هلا للسياره الاي 46 ام 3. في عندنا جنط الهمان 19 اللي اوريدي عليه كفرات جاي مستعمل، وفي الجنط الطقم اللي جبناه 18 انش من شركه ايبكس من امريكا. طبعا عم بحاول ادور على كفرات، صار لي اسبوع ما عم بقدر الاقي الاحجام اللي محتاجها ولا حتى عند اي وكاله. لحد ما سوينا اتصالات وفي واحد في الدمام ان شاء الله ما قصر، يعني قالنا حصل المقاسات الموجوده، وهلا اخذين الجنوط وطالعين فينا ان شاء الله نركب عليهن الكفرات. يلا الحمد لله وصلنا المحل هلا دمام عند الاخ سامي. طالع طالع وين الكبير؟ هاك الأمامي. ايش ثاني؟ الراس راس الذهب. فبهاور ليه الحمد لله خلاص خلصنا تركيب الكفرات. ركبنا ورا طبعا الماركة هانكوك ايفو 3 قدام 245 40 18 ورا 275 35 18. الله يبارك لنا فيهم ويعطينا خير. وهلا لحظة الحسم، أخذنا السيارة على البنشر عشان نبدأ تركيب الجنوط. راح نبدأ أول شيء بتركيب جنوط الهمان من جهة واحدة، وراح نشوف كيف شكلهم راح يطلعوا، وبعدين بنحط الأيبكس وبنشوف الفرق بيناتهم.
ركبنا هون جنطين الهمان زي ما انتم شايفين، شكل تحفة طالع، ولكن يعني قررنا انه نخليهم بس للشو، بس حبينا نجرب شكلا كيف على السيارة ونورجيكم اياهن. وهلا راح نركب الجنوط 18 الايبكس. بالنهاية بنحب نتشكر الأخوة المتابعين كلهم اللي تابعونا من أول ما بلشنا التعديل على السيارة، وإن شاء الله لسه في فلوجز راح تيجي بعد، راح يكون فيها تعديلات أخرى، إشي راح يكون على الشكل تبع السيارة بإذن الله تعالى. شكرا لمتابعتكم مرة ثانية. ما تنسوا تعملوا شير ولايك وسبسكرايب للقناة عشان تدعمونا ونعمل لكم فيديوهات تانية. نراكم على خير بإذن الله تعالى. السلام عليكم.